هاو الفاكا والبقاء للاقوى، اللي يغلب بصحته. مربوحة الفوزة الله كيفو. شي جمال الله يعاونك اخويا بزاف. هيا فضت اخويا فضت. هيا ما مش مشكل يعيط لي برك ساهله. هي قول له في ال numéro هذا الموبيليز وفي القضاء عيط لي في جي القديم. تسمى كاين 5 combats كلش. سما مربوع تاعك تيغانا سما قبل الاخر avant-dernier سمعتي الاخر كوشمار والاخرى سميها لي كفران تبدا هي الاولى ومن بعد تجي الاخرى سميها لي ويليام والفلاكا، بعد جي 21 سكورز، بعد جي تاعك هكا، من بعد الاخر الفاكيا 5 combats فيها 100 بركة. هذاك هو 6 6 6 وربع نبداو. راهم 5 combats يا الفرناني بركة ما يحكموا الوقت. هكا تيكانا هيا تهلا لي في روحك، هيا تهلا لي في روحك، هيا هكا العزيز، هي صح اخويا سلام. ها؟ مع بوتين combat مليحة زادة. هذاك هو هذاك تريمون دار شبريكول تاع الشايب. ها جي 21 هنا هو خاطينا لانو ما نعرفوهش. هاو جي 21 وهاو الكوشمار وزيد هاو عم كمل فاكيا. فوالا هذا هو السطر البعصوص مربوح علينا اخويا ان شاء الله. لعبة تاع خاوة خاوة، اللي يغلب بصحته واللي يخسر ربي يخلف عليه. وحنا وعيد عيد درك في وجوهنا، اللي يخسر اخويا يروح يبيع اخويا بقدره، من الاخر ما ينغر ما والو. واشي هو كوشمار واش هو بركة بابا، واش هو بابا. ربي يبارك فيك خويا. ايه وينك يا بطاطا يا شريكي يا البرادروا، مربوح علينا ان شاء الله خويا ديدين وديروا لنا ال live انا او بعيدة. ربي يجيبك على خير بطاطا صحيبي. هذا اللو هذا السي ادم كوشمار البطل. ها خونا هذا بلاستيك كوشمار. ويقول لهم احنا خاوة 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 خاوتنا. هاو سمير خاوة خاوة هاو شريفتونا خاوة خاوة، واللي ربح بصحته خويا. انا مع ديدين خونا حاجة ما خصتنا، واللي ربح بصحته. خليك الباقة. نحب نشوف franchement انا في انا نشوف franchement في ال terrain. عندك ما راح تشوف سيدي علي ناصر. ها خوتي bon نخرجوا من ال live شا اللي عنده جميع من اللي عنده كبش راه يعارك ويطلع يطلعوا على 5 ولا 5:30. المهم ال combat الاولى cauchemar كابران تبدا 6:15 من الاخر. هيا السلام عليكم. combat في سيدي احمد على 6:15 في ال terrain تاع سيدي احمد على 6:15 كاين 5 combats. هيا السلام.